إسرائيل ليست لقبا لأرض فلسطين، بل هي اسم لسيدنا يعقوب. ما ورد في الكتب السماوية فإن لفظ إسرائيل لا يعني الأرض. ورد في التوراة أرض كنعان للدلالة على أن العرب الكنعانيين كانوا بفلسطين قبل اليهود. كلمة فلسطين نعم لم ترد حرفيا في القرآن الكريم، إنما عبر عنها بألقاب رفيعة وهي الأرض المقدسة، الأرض المباركة.